ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ Voilà les commandes ديالكم راه وجدوا كما كتشوفوا معايا، ديال الشباكيه، ديال املو، ديال اركان، ديال السمان، ديال وكنوجد دابا في ديال سلو. مرحبا بكم الناس اللي بغاو les commandes. اكيد هاد les commandes دابا ديال les clients ديالي اللي كيكومونديو عندي كل عام اولا كل شهر. شكرا لكم بزاف على الثقة ديالكم فيا، شكرا لكم بزاف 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 بزاف. و bien sûr راه انا اكيد هادشي غير كنزيدو من الفوق الناس اللي بغاو يكومونديو املو، اركان، داكشي كان الا بغاو هادشي كنصيفطو ليهم. Mais حنا باش معروفين؟ حنا معروفين بالاركان وزيت العود واملو. راكم عارفين سوس ماسة درعه باش معروفه، باركان واملو ديال اللوز البلدي، ماشي اللوز العادي، اللوز البلدي اللي كتكون فيه واحد البنه خطيره، مخلط باركان ومخلط بالعسل واكيد البلبوله، tout ce qui est marocain traditionnel، كاع داكشي التقليدي ديالنا المغربي اللي الناس ولاو كيفتقدوه ما بغاش. مرحبا بكم كلكم، نخليكم النمرة هنا، اللي بغى اي حاجة يكوموندي معنا الواتساب، مرحبا.